بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان من الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان من الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان من الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان من الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان من الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان من الرحمن